السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح الخير. المهم اليوم فقت، لبست الكتمه ديالي وخارجين باش غادي نمشي لسيدي ابراهيم، ياك؟ مسقط الراس ديالي فين نسجل اول مره. صباح الخير عليكم متتبعين الافاضل. المهم غادي نمشيو لذاك زعما سيدي ابراهيم فين تسجلت اول مرة باش يعطيوني النسخة الكامله، ياك بابا؟ المهم ما فاهماش انا والو. ياك بابا؟ ياك بابا. المهم انت اي حاجة بابا. حيت زعما بغينا الحالة المدنية ولكن ما بغاش تعطيها لنا. زعما علاش هاد العكاس وعلاش هادشي كامل ما فهمتش انا. واخا راها عندها هي ولكن لا، ما خص تعطيها لك، خص دير لك العصا في الرويضه على اي حاجة باغا ديريها في حياتك. ولكن انا بغيتها ليا وهي حسب لها بغيناها على حسب ال bébé. لا لا، بغيوها لل bébé ولا ليك ولا. المهم هذيك الحالة المدنية ديالنا لو كان فيها الانسانية من المفروض تقول لي جيبها لي، ولا تقول لي اجي للدار عند نعيمه تلقاها، ولا المهم بزاف د الحلول. هذا تيقولوا له شي حاجة فيها شنو نقول لك، الله يهدي ما. حنا داك العصا اللي غدير في الرويضه غنقردوا بابا هذاك العصا كاع. صافي داكشي اللي حابسين، داكشي اللي درنا وقررنا باش غادي اللي عنده باب وحده الله يشدها عليه، حيت هاد الطريق هادي شوية فيها شوية. سمحوا لي على الصداع. المهم ما مساوياش. صافي داكشي علاش قررنا باش غادي نمشيو نقادو حاله مدنية واحدة اخرى. La carte nationale ديالي راه عند بابا، داكشي كلشي عند بابا. المهم غادي نمشيو باش نقادو حاله المدنية. علاش غادي نحتاجها غادي تعرفوا في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. يا ربي تيسر الامور، كل حاجة بوقتها، اللهم يسر ولا تعسر يا رب. كل حاجة بوقتها. ديما كنقول لكم غادي نقول لكم كلشي، ولكن كنتسنى حتى تدوز الامور على خير. حيت دابا انا شحال من مرة كنبغي نقول لكم شي حاجة ولكن ما كنبغي هادشي بالتجربة. شحال من مرة قلنا كلشي ومع الاسف حتى كتخن الشواري، مع الاسف كيدخلوا فيها اراء وكيدخلوا وداك الشيء ما كيكملش. علاش؟ لان كيف ما قلت ديك المرة اليوتيوب ملي كتناقش فيه شي حاجة ما تنويش راه غادي تخرج بسلام. صافي كيكون مصيرها يعني الفشل. التجربة ملي كنقول شي حاجة غنديرها صافي ما كنديرهاش، كيكون مصيرها الفشل. ما صافي مع الاسف. علاش قررت هاد المرة نسكت؟ ولكن هذا لا يعني ان الناس اليوتيوب قباح، لا ابدا، حاشا. ولكن المشكل فين كاين وهو بعض الناس اللي ما يستحقوش انهم يناقشوا معاك الاوضاع ديالك والاحوال ديالك. لان علاش؟ لان خبثاء والحسد. الله يستر، الله ينجينا وينجيكم من الحساد. اما ودابا هادو كيخليو الناس اخرين اللي طيبين والناس اللي كيبغيونا بصح كيمشيو ضحية. ما كي صح، فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نقول. حتى بالنسبة حتى بالنسبة للمنتقدين كاين منتقدين اللي زوينين انا تنشوفهم، وكاين منتقدين كاين اللي ضدنا ولكن بواحد الطريقة، بطريقة زوينة لبيقه. كاين منتقدين اللي الله يستر كتحسي بالخبث فيهم، واحد الحقد دفين، الخبث. ما فهمتش علاش. وشتي تنقول لكم اكثرية المنتقدين اللي ضدنا علاش ضدنا؟ حيت ما كنبارطاجيوش. حنا ما كنبارطاجيو لا اللي معانا لا اللي ضدنا لا حتى شي حاجة. حنا ما تنبارطاجيوش. ماشي من الفوق غادي نبارطاجيو الناس. علاش؟ اللي معانا، ولكن ما يكونوش زعما تيضربوا في الطرف الاخر. ما يكونش كيضرب في شي واحد بشي طريقه اللي صعيبة، لانها تجرح الانسان. لا، والضرب الاعراض خايب، وخا الانسان ما عرفش شنو ما بغا يدير. علاش غنجلس نضرب فيه؟ دار وفعل وصنع وداير. كنت معاه، كنتوش مع حتى شي واحد ولا واحد. الدنيا كلشي كيغلط، كلشي غلط غير هو. ايوا الله يجاوز علينا، الله يهدي ما خلق وصافي. المهم دابا حنا مصاب نتكافاو غير مع مشاكلنا وهذا الشيء هذا. حنا خايدين في داكشي اللي عطانا الله صافي من هنا لهنا. دابا غادي نمشيو باش نقادو الحالة المدنية، كلشي هو هذاك ان شاء الله. يا ربي كما قلت لكم يا ربي تيسر الامور. دابا بنتي شوف باش ما تكونيش خادعه الناس، حيت باش انت دابا انت ماشي قصدتي انك تخدعي الناس، انت ما عارفاش. دابا حنا ما غاديش نقادو الحالة المدنية دابا حاليا. دابا انا اتصلوا بيا شي ناس قال لك يا ودي راه غير بالبطاقه الوطنية الجديدة، la carte nationale جديد، ممكن تجبد بها النسخة الكاملة. دابا حنا شتانا وبين الحالة المدنية، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ دابا انت انا براسك غادي تضايق وانت ما عارفاش راسك شنو غدير. الناس دابا راهم فهموني شنو كنقصد. دابا حنا بغينا النسخة الكاملة، ولكن دابا كاينه هاد ال possibilité ديال غير ب la carte جديدة، حيت هاد la carte جديدة فيها واحد الرقم. ديال رسم الولادة ديالك، ديال التسجيل ديالك. بداك الرقم هذاك غيجبدوا لك النسخة الكاملة وعقد الازدياد وغيجبدوا لك كل شيء، فهمتي كيفاش؟ دابا حاليا حنا شادين الطريق لسيدي ابراهيم. الناس فاس كيعرفوا المقاطعة ديال سيدي ابراهيم، حيت هي في مسجله يسرى خلقت لي في دار مراز في مستشفى الغساني. ومنين خلقت في الغساني، اللي كيخلقوا في الغساني كاملين كيهبطوا لذاك المقاطعة ديال سيدي ابراهيم، تما كتبقى مسجله. صافي داكشي اللي دايرين دابا، غنمشيو لذاك المقاطعة فين مسجله باش نحاولوا بالبطاقه الوطنية ديالها الجديدة بها غنحاولوا نجبدوا نسخه كاملة وعقد ازدياد. هادشي اللي حنا كنديروا دابا، ومن بعد ان شاء الله عاد غنوض نشتغل على الحالة المدنيه، لان الحالة المدنية ضرورة ملحه، خصنا ضروري ناخذوها بالنسبة لهذا ال bébé اللي غيخلق الى يا ربي تكمل. الى كمل الله. وبالنسبة واخا كاع ما مثلا ما يكتبش الله هذا ال bébé، لبنى ضروري خصني ندخلها في الحالة المدنيه. المهم الحالة المدنية ضروري. لا قلت لك ضرورة ملحه، ضرورة ملحه. وخوتك كذلك غيبغيو شي حاجه، يعني الحالة المدنية ضروري خصنا تكون عندنا في الدار ضروري. والحالة المدنية ديال الراجل ماشي ديال المراة. مع الاسف مع داك الزواج ديالي بامك يعني قلب الادوار، ولات المراة اللي هي اللي عندها البلاكار، هي اللي عندها الساروت، كتخبع كتهذا. شوف دابا الذكاء ديالها، شوف الذكاء. ما قالتليش ما نعطيها لكش، لان الا قالت لي ما نعطيها لكش غنكون غالبها. قالت لي بقات عندك صافي، باش ما تلقاش شي حل، بقات عندك. ما عندك ما دير ديك الساعة، حتى المخزن ما يحكمش عليها. اسيدي بقات عنده. شتي التطويره كي دايرة، شي الذكاء الخاوي اللي ما ينفعنا حتى في شي حاجة. الصاب كانت كتستعمل هذا الذكاء هذا في واحد الاتجاه ايجابي اللي يعود بالنفع عليها وعلى الاسرة ديالها وعلى وليداتها. لا، هي كتمشي في واحد الذكاء اللي غنجني منه غير الشر، والعياذ بالله. ايوا المهم على اي حال صافي هذا الموضوع عطيناه اكثر من وقته. خليكم معنا ان شاء الله، حنا غادي نمشيو للمقاطعه ومن بعد غادي نخرجوا ونقول لكم شنو درنا ان شاء الله. المهم سمح لي انا في الوحدة بلي غنديروا حاله المدنية، من بعد عاد فهم لي بابا بحالي بحالكم دابا، حيت كنت كنسمع غادي يديرها دابا داكشي على حساب اللي غادي دابا فهمتي دابا. دابا فهمت. ايوا صافي المهم اللي درناه حنا معاكم، خليكم معنا تشوفوا. عرفتي اول نهار، لا ماشي اول نهار، حتى الايام اللي كانوا فيهم مشاكل وداكشي، كنخرج بلا مكياج بلا شي حاجة، حبوبه هنا حبوبه هنا، متفكري ليا هذا شعري منصوبه ما حتى شي حاجة. صافي دوشت خرجت هكاك. والله شتي ملي كيكونوا المشاكل والضغوطات ما كيكونش عندك الوقت، عاد هذا عكار، هذا fard à joues، هذا ricil، صافي كتكوني لبستي شرويطه وخرجي. والله ملي كيكونوا المشاكل ما كيكونش عندك الكانه تصوبي. ايوا يا ما خرجنا ويا ما صوبنا، داكشي كيطير والله العظيم. وما كاينش ما احسن من الزين الطبيعي، نقول لكم احسن حاجة هي بنادم يكون في الطبيعة ديالو. وهادشي اللي كاين بزاف منكم اللي كيقولوا لي زعما naturel حسن، وبصح كنلاحظها في راسي، ولكن غير البلية. دابا انا مبليه، دابا هادي راه بليه المكياج، خصني ضروري نوض طلس زعما طلس وشري، وتا الشريان خصني نشري، خصني نمشي فين زعما نشري هادي شري هادي شري هادي. ايوا ماشي مشكل، كل واحد كيدوز فترة ديالو. دابا انا زعما جاتني على المكياج بواحد الدرجة قوية. المهم كيعجبني راسي هكا، خصوصا على الصباح naturel احسن، والله تحسي براسك fraîche. يلا انا كنتسنى بابا مشى يقضي واحد الغرض وانا في الطوموبيل كنتسنى. ها هو بكري شجا. صافي قضيتي غرضك؟ نجعل البركة. فهمتي ولا فهمتي؟ شنو بابا؟ هنا سجلتك وانت مازال صغيرة باش دابا انت لقيتي راسك مسجله والامور في امان الله وحفظه، يعني ما لقيتيش صعوبة. الحمد لله. هنا الدور ديال الوالدين الله يخليكم وليداتكم. الانسان ما يستاهلش بالحقوق الوليدات. صافي الولد تزاد ولا بنيته خصها تسجل باش ملي تكبر تحتاج شي ورقة تلقاها. ما يبقاش صعوبة في حياته، ما يبقاش. هادشي راه ضروري، اغلبية الناس راه دايرين هادشي، الناس كلها دايرين هادشي صراحة، هذا واجب. تبارك الله على شتيوه النهار. اجواء زايره ممطره الحمد لله. البنات دابا يلا خرجت من l'agence ديال الاتصالات، مشيت درت النمرة 61. المهم عاد كتاب سبحان الله بلا نويه هاد النهار. المهم حنا غاديين عند لبنى. شوف انا حالتي هاد ال vlog مخربق. المهم غاديين عند لبنى، سمعنا باللي ولدات. كيفاش لبنى ولدات؟ سمعناها في اليوتيوب الناس كيقولوا ولدات. كنعيط لها انا العلبة الصوتية، كيعيط لها بابا كذلك. المهم غادي نمشيو عندها ونرد عليكم باش ما كان. وهذه هي السريعة ديال بصح، سريعة في الزواج، سريعة في الشهرة، سريعة في الولادة، اما كاين غير السرعة والصواريخ. نطلب الله السلامة والعافية للجميع ان شاء الله. يا ربي يا ربي تكون هي مزيان. انا عندي زعما اللي باغا تكون هي مزيان والبيبي يكون مزيان، هذا هو الطلب ديالي ان شاء الله يكون غير خير يا ربي. كاينه شتي واحد النهار الحمد لله والشكر لله. صافي دابا حنا حدا الطبيب. الناس اللي كيقولوا علاش ما ديتهاش ال clinique، اختي شنقول لك انا ما لقيت باش نجاوب على التعليق هذا. لا اصلا ما جيناش على اساس انهم يقبطوها، واصلا جينا غير باش تشوف، جينا غير تقلب ديك النهار دزنا لل clinique ما لقيناش طبيبه، ودزنا لل clinique clinique واحد اخر ما لقيناش طبيبه. ايوا الناس كتهضر الله يهدي ما خلق وصافي. ومن هادو ما جالسينش فيه ناس وولدوا فيه ناس وعادي. Les amis شوفوا جينا للطبيب، كاينه الزيارة مع 2:30، حنا جينا مع 2، يعني جايين بكري بنص ساعة. صافي حنا انا وبابا جالسين هنايا كنتسناو فوقاش يجي الوقت وغادي ندخلو. ما خلاوناش ندخلو في الاول حيت الا جاو يطلقوا البنادم اللي جاي يدخل راه شحال قدهم، حيت بزاف الناس كيتسناو حتى هما وقيته الزيارة باش يدخلوا. المهم ما عرفتش انا دابا حايره كنقول واش بصح ولدات واش، ولكن غنرد عليكم باللي كاين. دابا الناس كتبقى غير تهضر، انا براسي حد الان مازال ما متيقاش، كنقول بعض الناس اللي غير كيهضروا وفي نفس الوقت كنقول ما نعرف. المهم باش ما كان نرد عليكم. البنات صافي ها هي لبنى الحمد لله تفكات على خير وبخير، ولاده طبيعية. دابا شوفي كي دايرة انا. المهم دابا كنوجدوا لها ورقها باش تخرج، خصنا نخلصو. غادي نمشي مع بابا يعطيني فلوس باش نخلص. صافي هو يجلس. صافي هي انا دخلت باش نشوف ال bébé في القرعة، حيت دابا في القرعة، ولكن ما يمكنش، خصك تشوفوا غير مو ولا باه ومع الوحدة في النهار، يعني وقت محدد، ماشي غير اجي نشوف. صافي هادشي اللي كاين دابا هاد الفيديو هذا. سمحوا لي على الصداع وعلى الروينه، دابا انا مرونة بزاف. دابا بغيت نعطيكم اخبار الخير على لبنى الحمد لله. انا براسي مازال ما شفتش لبنى، راه في ال bloc، ولدت ولاده عادية، كانت ولا غتولد césarienne، ولكن الحمد لله ربي معاها. فرحت منين عرفتها ولدت عادي normal، فرحت بزاف. صافي هادشي اللي كاين.